واتساب جايز، رمضان كريم ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. الوصفة ديال اليوم سهلة ومناسبة للخر ديال رمضان، بما اننا ما كنبغيوش ندوزو الوقت بزاف في الكوزينة. اليوم غنحضروا كيش بالسبانخ وجبن الماعز. خليكم معايا باش تعرفوا على المقادير وطريقة التحضير. مقادير وصفتنا اليوم هي سهلة كالتالي. غادي نحتاجوا العجين المكسر والحشوة، غنحتاجوا فيها 100 غرام من السبانخ، 3 البيضات، 4 المعالق كبار من القشطة الطرية، 150 غرام من جبن الماعز، 40 غرام من جبن البارميزان أو أي جبن متوفر عندكم، ملعقتان من زيت الزيتون، والتوابل ملح وفلفل أسود. أول حاجة كناخدو السبانخ ديالنا نغسلوهم مزيان بالماء بارد، نحيدو الرواد الكبار ديالهم ونقطعوهم قطع متوسطة حيت من بعد غادي يتقلص الحجم ديالهم. كنخليو المقله ديالنا تسخن ونديرو 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون، ونوضعو 100 غرام ديال السبانخ اللي قطعنا مع قبيصه الملحه ونحركو شويه. كيف ما كتعرفوا الوقيته ديال السبانخ هي شهر ديال ماي، ولكن تقدروا تلقاوه متوفر على طول فصل الربيع وبدايه فصل الصيف. وباش نحافظوا على لي فيتامين اللي فيهم اللي هما فيتامين ك، مغنيسيوم، بوتاسيوم وكالسيوم، ما كنخليهمش فوق النار مده طويله حتى كيذوبوا في مره، لا غير شويه ونطفيو عليهم. ناخذ العجين المكسر ونوضعوه في المولا طاغط ديالنا ونتقبوه بالشوكه. من بعد كنرجعوا السبانخ ديالنا اللي كيكونوا باردوا في هذا الوقت، نديروهم في ان سالادي ونضيفوا عليهم 4 ديال المعالق ديال القشطه الطريه، 3 البيضات، شويه د البزار الا بغيتو تنسمو ماشي ضروري، ونحركوا مزيان الخليط. نوضعوه فوق العجين المكسر ديالنا. انا هنا غنضيف 40 غرام ديال الجبن البارميزان، تقدروا تضيفوا الفرماج احمر محكوك ولا اي فروماج متوفر عندكم، ومن بعد جبن الماعز ديالنا على هذا الشكل، وندخلوا الفران مده 30 حتى 35 دقيقه درجه حراره 180. وهكذا غتكون الوصفه ديال اليوم سالات. بالنسبه للناس اللي بغاو ياكلوا شي حاجه صحيه مقويه للعظام وغنيه بلي فيتامين وفي نفس الوقت يحافظوا على اللياقه ديالهم، هذه ما بين الوصفات السريعه والصحيه اللي تقدروا تحضروها. جربوها وردوا عليا في لي كومونتير. من هنا الوصفه الجديده اللي غنقترحها لكم فيها حلوى العيد، غنقول لكم تبقاو على خير وشهيه طيبه.